إلى رحمته المفر وم إلهي يشاء مضار ويا غريب عفيا مولاه ويا مخيدك لما دعاه بك استخدنا يا مخيد ضعفا فاسبنا يا ربي أنت وكفى فلا أجل من عظيم قدرتك ولا أعز من عزيز صوتك لعزمك كرم الملوك تخضع تخفض رغم تشاف والأمر كله إليك رده وفي يديك حله وعقده وقد رفعنا أمرنا إليك وقشك نظفنا عليك وارحمنا يا من لا يزال حرما بضعفنا ولا يزال رحما وانظر إلى ممسنا بذر ورى فحلنا من بنهم كما ترى قد خل جمعنا حطم بين الجموع قدرنا واستضعفونا شوكة وشدة واستنقصونا عدة وعدة فنحن يا من مكوه لا يستبر ذنب شاهك الذي لا يغلب إليك قدر فقير سميد عليك يا كف ضعيف تميد أنت الذي تدعى لكاش الغمرات أنت الذي ترجى لداب الحصرات أنت العناية التي لا ترتجي حماية من غير بابها تجي أنت الذي عرف بفضله أكرم أنا لا بفائد لنه أنت الذي تهدي إذا ضللنا أنت الذي تعفو إذا زللنا وزد كل ما خلقت علما ورفة ورحمة وحلما ولسمينا في الوجود أصغر ولا لما عندك بينا أفخر يا واسع الإحسان يا مخره عم الورى ولا ينادى غيره يا مغيث الخلق ويا حنان يا مجي الحك ويا منان دخل نطاق ويا سميع ويا مجيع عز دواء ويا بصير ويا قريب وقد مدانا ربنا الأكوفا ومن قرابنا رجعنا اللطفا اطبنا لما به قضيت وارضنا لما به رضيت وأبدل اللهم حال العسر واجعلنا على البغاة الغلبة واقصر يد الشر على من طلبا واخر عدانا يا عزيز قهرا يصم حبله ويوني دهرا اكثر هذا خايف سيهم واسل جيوشهم وادر يهم عجل اللهم بهم نماتك فانهم لا يعجزون قدرتك يا ربي يا ربي بحبل عصمتك قد اتصامنا وبعز صديق وفلنا ولا تكون علينا ولا تكلنا طرفة الينا فأعطانا قوة لدافع ومستطعنا حيلة للنفع ومقصانا غير باب الكريم ومرجعنا غير فاضلك العظيم يا مرجعنا خيرك الظنون بنفس ما تقول كن يكون يا ربي ربي بك توسل لمرضك وبك توصل يا ربي أنت وكيلنا الرفيع يا ربي أنت حصننا المنيع يا ربي يا ربي أنينا الأبناء إذا ارتحنا وإذا أقامنا يا ربي واحفظ زرعنا وضرعنا واحفظ تجارنا ووافز عنا واجعل بلادنا بلاد الدين وراحة المحتاج والمسكين واجعل لها بين البلاد صولة وحرمة ومن عدل ودولة واجعل من أسلم المصون عزها واجعل من أسلم الجميل حرزها واجعل بصاد وبقاف وبنور ألف حجاب من ورائها يكون بجاه نور وجهك الكريم والله سر عرشك العظيم وجه لا إله إلا الله وجه خير الخلق يا رباه وجه ما به دعاك نبيا وجه ما به دعاك نوليا وجه قدر قطب والأوتاد وجه حال الجنس والأفراد وجه الآخر وجه النجبا وجه الأبدان وجه النقبا وجه كل عبد وذكر وجه كل حمد وشكر وجه كل من رفع تقدره مما سترت أو نعت ذكره وجه آية كتاب محكم وجه الاسم العظيم المعظم يا ربي يا ربي وقفنا فقراء بين يديك ضعفاء حقراء وقد دعوناك دعاء من دعاء ويا كريم لا يرد مسعى فاقبل دعاء أنا بمحض فاضي قبل ما نلقى حساب العدل وانعلينا من نسى الكريم واسف علينا عفة الحليم
وسر علينا يا رحيم ورحمتك ابسط علينا كريم ونعمتك اغسل لنا في سائر الاقوال واغسل لنا في سائر الافعال يا ربي واجعل دمنا تمسك بسنتك وتنسك واحصل لنا اراضنا مختلفه فيك وعارفنا تمام المعرفه واجمع لنا ما بين علم وعمل نور الى ضرب من الامان ونهبنا يا ربنا اجل السعداء واختمنا يا ربي خاتم الشهداء واجعل بنينا فضلاء صلحاء وعلماء عاملين نصحاء واصلحين لهم حال الاهل ويسرين لهم جامع شامل يا ربي وافتح فتحك المبينة لمن تولى واعز الدين وانصره يا ذا الطول وانصر حزبه وانعم بما يرضيك واغلبه يا ربي وانصر ديننا المحمدي والحق ختام عزه كما بودي واحفظه يا ربي بحفظ العلماء وارفع منار نوره إلسم واعف وعافي واغفر واغفر ذنبنا وذنب كل مسلمين يا ربنا وصلي يا ربي على المختار صلى ذكا كاملة المهداري صلى ذكا الذي تفي بأمره كما يليق بارتفاع قدره ثم على الكرام وعلى أصحابه الغر وما لا ابتلى الحمد لله الذي بحمده يبلغ ذو القصد تمام قصده.